هواي يسألوني شنو السر اللي يخلي شعري يبين صحي وكثيف، فقررت اليوم أشارككم الشيء اللي أستخدمه بروتيني الشخصي، وهو هذا الماسك بيوتي ليجند بالروزماري والنعناع. أول ما تفتح العلبة راح تشم ريحة انتعاش مو طبيعية، وهذا هو الروزماري والنعناع اللي يشتغلون على تحفيز فروة الرأس وتقوية الجذور بشكل مباشر. بالنسبة لطريقة الاستخدام، هي كلش بسيطة وعملية وتناسبنا كرجال ونسوان بنفس الوقت. أول شي تغسل شعرك بالشامبو المتعود عليه، وبعدها تجفف شعرك شوية بحيث يبقى بيه رطوبة بسيطة. وهسه تجي خطوة الماسك، تاخذ كمية مناسبة وتوزعها على شعرك وتدلك فروة راسك زين. وهاي الحركة كلش مهمة، لأن النعناع اللي بالماسك راح ينطي شعور بالبرودة والانتعاش ويحرك الدورة الدموية بفروة الرأس، وهالشي هو اللي يمنع التساقط ويساعد على نمو شعر جديد وقوي. بعد ما توزع الماسك، اتركه على شعرك مدة تتراوح بين ال3 إلى 5 دقائق، وخلال هالوقت المكونات راح تتغلغل بمسام فروة الرأس وتغذي الجذور. بعد ما تخلص ال5 دقائق، اغسل شعرك بالماء وبس، وراح تحس بفرق واضح من ناحية الكثافة والقوة والريحة المنعشة اللي تبقى بشعرك. وبالنسبة للفوائد اللي راح تحصلها فهي هواي، منها أنه يحسن بيئة فروة الرأس ويحارب مشكلة التساقط والصلع ويقوي الشعرة نفسها من الجذور. يعني إذا تريد حل حقيقي ومجرب وبوقت قياسي، أنصحكم بهذا المنتج لأن النتيجة راح تبهركم.